هذا هو السد. كاين شوية خلق وكيف شوية كملناش. الله أكبر. السلام عليكم.